السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخباركم إيه؟ منورين. فيديو النهاردة مهم جدا على موضوع الناس اللي محتارة مش عارفة تختار أسبانيا ولا إيطاليا ولا البرتغال. الناس اللي مش عارفة إيه الأفضل إيه الوحش، المقارنة عاملة إزاي، الشغل عامل إزاي، السكن عامل إزاي، الأجور عاملة إزاي، الحياة هناك عاملة إزاي، اللغة، الحاجات المهمة جدا. أنا مش هعمل لكم حاجة عن البرتغال النهاردة، ولكن هعمل لكم مقارنة بين أسبانيا وإيطاليا. يعني هنعمل كده تحدي بين الاتنين، اسبانيا ايطاليا، وهنشوف ايه الحاجات اللي شبه بعض وايه الحاجات اللي تقدر تستغنى عنها وايه الحاجات اللي ما تقدرش تستغنى عنها، وايه المميز هنا وايه اللي مش مميز هنا وايه اللي مميز هنا. وهنشوف بالظبط ايه التفاصيل، وده مش من خبرتي الشخصية، ولكن انا خبرتي في البرتغال زي ما قلت لكم، ولكن انا رحت اسبانيا ورحت ايطاليا. ولكن مش معنى اني ازورهم فبقى عندي خبرة، لا، انا تواصلت مع ناس هناك صحابي في اسبانيا وناس في ايطاليا، وقالوا لي خبرات بما فيه الكفايه يعني. فانا كتبت لكم كل الحاجات في قلم ورقه كده لطاف جمال، وهقول لكم بعد الفاصل كل حاجه ليها علاقه باسبانيا وايطاليا، ونشوف المقارنه في النهايه ايه الافضل ان انت تعيش فيه على حسب انت ما شفت الفيديو وشفت ايه المناسب بالنسبه لك. تمام؟ استاذنكم ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس لو الفيديو مهم بالنسبه لكم. يلا اشوفكم بعد الفاصل. ورجعت لكم تاني بعد الفاصل، ودلوقتي هنعمل مقارنة بين اسبانيا ايطاليا ونشوف ايه الاحسن فيهم عشان تقدر تقرر انت هتقدر تعيش فين. لان انا لما كنت جاي هنا قعدت احسب كتير كذا حاجة واشوف ايه الاحسن وايه اللي مش احسن. طبعا كل الكلام اللي انا بقول لكم عليه ده من احصائيات موجودة دولية يعني، ومن اشخاص عايشين في ايطاليا ومن اشخاص عايشين في اسبانيا. تمام؟ دلوقتي هنشوف إيطاليا، إسبانيا. إيطاليا عدد السكان فيها 60 مليون نسمة، إسبانيا عدد السكان فيها 47 مليون نسمة. وده هيفرق معاك في مساحة الأرض وعدد الشغل اللي هيبقى موجود اللي متوفر في الدولة. هتلاقي مثلا عندك إيطاليا مساحة الأرض أصغر وعايش عليها عدد أكبر. الأرض في أسبانيا عدد السكان أقل والأرض أكبر، فده هيفرق معاك في فرص العمل، في الكفاءات وفرص العمل. عندك كمان إيطاليا. إيطاليا مشهورة بإن عندها تاريخ، إيطاليا عندها تاريخ قوي، وعندهم مشهورين جدا بالأكل الإيطالي بطريقة رهيبة. طبعا الأكل، طبعا المكرونة والبيتزا يعني ما فيش أشهر من الأكل الإيطالي. اللبس كمان عندهم، لما حد بيعوز يشتري لبس من أوروبا بيروح إيطاليا، يعني ده معروف. آه، ايطاليا اللبس عندهم الماركات والبراندات والكواليتي بتاع الملابس نفسها، الكواليتي حاجه عاليه جدا. اسبانيا مشهوره بالكوره زي ما احنا عارفين. من اشهر من اشهر حاجه عندهم يعني في اسبانيا موضوع الكوره وموضوع المعمار. بالنسبه لموضوع المعمار، هم مشهورين جدا في انهم بيعملوا ديزاينات للبيوت مختلفه وحاجات يعني بره الصندوق. فده مميز اسبانيا كتير، حتى ما تروح هتلاقي في ديزاينات مختلفة وفي حاجات كتير لمسات كده في المعمار، والشغل في المعمار كمان متوفر. بالنسبة للجو يا جماعة هيفرق كتير قوي لما تبقى شغال وانت اصلا من بلد عربية في بلد فيها حر قوي او حر او الجو فيها معتدل. وهيفرق لو انت كنت عايش في دولة أوروبية ومتعود على جو برودة، مش هتقدر تعيش في دولة حر. فبالتالي إيطاليا الجو فيها مش حلو بالنسبة للناس اللي كانت عايشة في أوروبا، لكن بالنسبة للعرب أو الناس اللي عايشة يعني في الدول الحر هيلاقي إن إيطاليا بالنسبة له عادي. لكن بالنسبة للناس اللي جربت مثلا تعيش في هولندا، مثلا تعيش في فرنسا، تعيش في بلجيكا، في الدول اللي هي التلج، مش هتقدر تعيش في إيطاليا، لأن إيطاليا قريبة جدا من الدول العربية. بينها وبين مصر مفيش يعني حاجات بسيطة جدا، فجوها شبيه بيه. فهتلاقي في الحر حر وهتلاقي في السقعة سقعة، فهتحس ان انت في تقلبات جوية باستمرار، هتبقى اكنك عايش في دولة عربية. فالجو فيها انا بصراحة ما بحبش الجو ده بالنسبة لي، ما بحبوش. واللي عاش في اوروبا في حتت فيها برودة جامدة ما يقدرش يعيش في الحر ده، لان هيلاقي نفسه مش قادر يتنفس، هيبقى النفس صعب. الناس اللي عندها مشاكل في النفس هتبقى صعبة. آه،
وعلى حسب انت كشخصك، يعني انت ممكن تعيش وتتأقلم، في حد تاني لا. انا بالنسبة لي ما اقدرش ان انا اعيش في دول حر، وده كان اكتر حاجة كمان مكرهاني في الدول الحر اللي احنا اتولدنا فيها وعشنا فيها يعني. اسبانيا الجو فيها معتدل، يعني من الحاجات الحلوة قوي ان الناس بتحب تروح اسبانيا عشان تقعد في الجو بتاعهم اللي هو مش حر قوي ولا ساقع قوي، يعني تقدر تعيش مبسوط. اللي هو يجي في الحر ما توصلش مثلا درجة الحرارة ل 40 و45 والحاجات دي، لو وصلت مرة 33 ولا 34 يبقى ده كده الجو نار. فبالنسبة للجو في اسبانيا الجو كويس جدا، في الحر حلو، وفي السقعة برضه حلو، مش تحت الصفر ولا الارقام الغريبة. لكن ايطاليا هتلاقي فيها الارقام شويه، هتلاقي مش هتبقى مبسوط، يعني مش هتبقى شغال وكل شويه عايز تاخد شاور كل شويه، مش هتحس ان انت برضو مش مبسوط يعني. تمام. فكده اسبانيا هي اللي تكسب بالنسبه مقارنه بالجو وعدد السكان ومساحه الارض، كده 3 نقط. اسبانيا اللي كسبت، ايطاليا عدد السكان كتير، مساحه الارض اصغر. بالنسبة للأجواء برضو خسرت معانا يعني. المهم، الدولتين في الاتحاد الأوروبي، أسبانيا وإيطاليا اتحاد أوروبي، يعني بيتعاملوا باليورو. تمام. وتبع الإحصائيات اللي بتقول نسبة البطالة الموجودة في إيطاليا 7.8%، ونسبة البطالة الموجودة في أسبانيا 12%. دي يا جماعة الإحصائيات تبع موقع ستاتيستا، إحصائيات من الموقع نفسه بنسبة البطالة. فكده عندنا أسبانيا هي اللي خسرت، إيطاليا كسبت، لأن عدد البطالة فيها أقل. تمام. فعلا إيطاليا فيها فرص شغل كتير جدا، ولكن فيها مشكلة. المشكلة إن إيطاليا لازم تكون بتعرف تتكلم إيطالي. الإنجليزي هتلاقيه صعب جدا إن أنت تتعامل بإنجليزي، شبه البرتغال شوية. هتلاقي الإنجليزي فين وفين لما حد بيكلمك إنجليزي، إلا إذا لو لقيت عرب واشتغلت معاهم فهتحاول ان انت تمشي حالك. لكن اسبانيا شبه 50% بيتكلموا انجليزي، لان معتمدة على السياحة جامد جدا، لان هي الجو بتاعها حلو فالناس بتروح لها كتير اكتر من ايطاليا كمان. فاسبانيا شبه 50% 60% بيتكلموا انجليزي. هتلاقي متواجد في المطاعم، هتلاقي متواجد في الشارع، هتلاقي الناس بتتكلم انجليزي كتير. ايطاليا مش هتلاقي كتير بيتكلم انجليزي، لانهم متمسكين قوي بانهم يتكلموا ايطالي. حتى لو حد بيتكلم انجليزي هتلاقي الموضوع صعب، ما حدش بيتكلم انجليزي كتير زي البرتغال كده، بيحاولوا اللي هو ايه يضغطوا عليك عشان تتكلم اللغة بتاعت البلد. تمام. الرواتب يا جماعة، في مشكلة بقى في موضوع الرواتب. ركزوا معايا في النقطة دي عشان دي حاجة كبيرة جدا. آه، الحد الأدنى للرواتب اللي هو متوسط الرواتب، يعني مش الحد الأدنى، المتوسط بتاع الرواتب الطبيعي في إيطاليا 2625 يورو، في أسبانيا 2220 يورو. تمام. ولكن ده بيفرق من بوزيشن لبوزيشن، وظيفة لوظيفة، من على حسب أنت شغال إيه. ولكن في حاجة دي اللي مخلياني أنا مستحيل أختار إيطاليا، مستحيل. وهي إن عندك في قانون في الدولة بيعمل حاجة اسمها الحد الأدنى للأجور. فأسبانيا عندك في حد أدنى للأجور، الحد الأدنى للأجور 1134 يورو، يعني ما ينفعش تاخد أقل منهم. يعني يوم ما تشتغل أي شغلانة أقل شيء تاخده 1134 يورو، ده في أسبانيا. لو أنت جيت تشتغل في إيطاليا مفيش طبعا قانون يحمي المواطن بإن تاخد حد أدنى للأجور، فده بيعرض الناس للنصب، وبيعرض الناس إن حقهم يتاكل، بيعرض الناس إن مفيش قانون يحميهم. ودي مشكلة كبيرة جدا جدا جدا. يعني هتلاقي نفس اللي موجود في بعض دول الخليج، اللي هو كل الناس بتعاني منه، عشان كده بدأت تحاول تتجه لأوروبا ودول الاتحاد الأوروبي، يعني إن هو ما عندهمش حد أدنى للأجور. تلاقي واحد بياخد 1000 وتلاقي واحد بياخد مليون، وتلاقي واحد بياخد 100,000 وواحد بياخد 500,000، واحد تاني بياخد 100، واحد تاني بياخد 10,000. فمفيش توافق في المعيشة. يعني لما تيجي بقى تتعامل هناك وتيجي تحاول تاخد سكن وتيجي تحاول تاكل وتيجي تحاول تعيش، مش هتعرف تعيش،
الا اذا كنت شغال عند حد بما يرضي الله بقى، فهتقعد بقى تتجه لسكة ان انت ايه، تدور على حد كويس وحد نصب عليك وتيجي تطالب بحقك، فما عندكش قانون اصلا يحميك عشان يبقى عندك حد ادنى الاجور. فالموضوع ماشي بالحب يعني. اسأل اي حد عايش في ايطاليا، الموضوع ماشي بالحب، اللي هو علاقتك حلوة مع صاحب الشغل ومش عارف ايه وبتاع، فاتفقتوا على رقم بالاتفاق فشغلك بالرقم. لو كال عليك الفلوس ما تقدرش تتكلم لان ما عندكش حد ادنى، ممكن يديك 100 مثلا، يبقى هو الحد الادنى مثلا. هو ما عندهمش حد ادنى، ممكن لو هو مثلا الناس كلها بتاخد 1000 فانت يديك، يقول لك انا هديك 1000 ويروح مديك 100، ما تقدرش تتكلم، هتعمل ايه؟ ما عندكش حل تاني. لكن في الدول اللي عندها حد ادنى الاجور، لو انت اصلا اتحول لك راتب اقل من الحد الادنى، لو انت عندك عقد وتحول لك راتب اقل، تقدر تشتكي وتاخد حقك. تمام. فبالتالي طبعا اسبانيا كسبت في النقطه دي باكتساح، لان النقطه دي مهمه جدا. دي انت اصلا مسافر متغرب ورايح تشتغل عشان متوقف عليها حياتك، فما تروحش تبهدل نفسك وفي الاخر خالص تشتغل عند حد انت مش عارف هينصب عليك ولا مش هينصب عليك، هتقول لا ده هو ثقه ومش ثقه ومش عارف ايه. فدي بتاعت ربنا يعني. آه، النفوس بتتغير والناس بتتغير، فما تخليش حاجة تبقى لاوية دراعك، خليك دايما مع القانون، وخليك دايما شغال قانوني ورسمي عشان تعرف تاخد حقك. تمام. فإيطاليا طبعا فشلت في النقطة دي بالنسبة لي، إن مفيش حد أدنى للأجور، فده طبعا بيعرض الناس كتير جدا لعمليات النصب وعمليات الاستغلال، وإن بيشتغل كتير جدا وما بيقبضش. فده طبعًا بيخلّي الناس تشتغل وبتنصب عليها، ما بيحققوش حاجة. تلاقي في مشاكل كتير جدًا بسبب الموضوع إن ما فيش حد أدنى للأجور. تلاقي واحد بيشتغل بياخد 1000، واحد تاني بيشتغل بياخد 200، واحد تاني بياخد 10.000. ف ما فيش ضبط وربط للموضوع. وده بيعمل مشاكل كتير جدًا. هتلاقي معظم المشاكل مع العرب، وهتلاقي معظم المشاكل مع الهنود والبنجال والباكستان لان هم بيرضوا بالامور دي، فدي عامله مشاكل كتير جدا. واتمنى ان تتعدل الامور ويبقى في حد ادنى ويبقى في قوانين صارمه في الموضوع ده، لان الموضوع ده بيعرض ناس كتير جدا للنصب. ممكن تشتغل طول الشهر وما يديكش فلوس في الاخر وما تقدرش تشتكي ولا تجيب حقك يعني. لان انت معتمد على ان واحد بيقول لك كلمه يعني. الموضوع ده انا اتكلمت فيه مساحه كبيره، ولكن هو مهم جدا لان هو ده اصلا هدفك عشان تطلع تشتغل. تمام. بالنسبة للضرايب يا جماعة، الضرايب في إيطاليا عالية جدا بالنسبة مقارنة لأسبانيا. الضرايب في إيطاليا عالية، بس بتفرق في حاجة بالنسبة للدخل بتاع المواطن. يعني عندك مثلا لو انت دخلك أقل في أسبانيا، لو انت دخلك الحد الأدنى اللي هو الطبيعي اللي هو 1134، فالضرايب بتتاخد منك في الدولة قليلة جدا، ما بتاخدش منك ضرايب كتير. لكن لو انت في ايطاليا بتاخد، ما فيش حد ادنى اصلا، بس لو بتاخد رقم قليل الضرايب بتتاخد عالية. لكن لو بتاخد رقم كبير في ايطاليا الضرايب بتكون اقل. لكن لو في اسبانيا بتاخد رقم كبير الضرايب بتكون اقل. تمام. سوري، انا هوضح لكم الموضوع. هو الموضوع شوية ملخبط. في ايطاليا لو انت بتشتغل وبتاخد رقم قليل الضرايب بتكون عالية. لو انت بتشتغل وبتاخد رقم كبير الضرايب بتكون اقل. تمام. في اسبانيا العكس، لو انت بتاخد رقم قليل بتدفع ضرايب اقل، لو بتاخد رقم كبير الضرايب بتكون اعلى. فانت بالتالي يعني بعد المقارنة دي هتتضح بالنسبة لأي حد والعام إن أسبانيا هتكون أفضل، لأن الطبيعي إن أنت هتاخد رقم قليل، مش هتاخد رقم كبير. مش هتاخد مثلا 5 6 7 آلاف يورو، هتاخد مثلا الحد الأدنى أو أعلى من الحد الأدنى بشوية، فهتدفع ضرايب أقل. لكن لو في إيطاليا مفيش أصلا حد أدنى، ولو خدت رقم قليل هتدفع ضرايب كتير، لكن لو خدت رقم كبير هتدفع ضرايب قليلة. فبالتالي أنت مش تاخد الرقم الكبير، فيستحسن إن أنت تركز في أسبانيا، لأن بتاخد رقم طبيعي بحد أدنى للأجور في الدولة، فهتدفع ضرايب أقل. لكن لو لقيت الرينج بتاعك عالي فهتدفع ضرايب أكتر، ولكن الطبيعي إن أنت هتفضل تاخد فوق الحد الأدنى بشوية، فهتدفع ضرايب أقل. فأنا طبعا بالنسبة لي أسبانيا تاخد صح هنا. تمام. بالنسبة يا جماعة في الحياة اليومية، تمام، آه، في موقع اسمه نامبيو. الموقع ده بيقول إن إيطاليا
أغلى في الحاجات بتاعة الاحتياجات الشخصية اليومية، اللي هو الأكل بتاعك اليومي، المشاريب، المواصلات، التفاصيل بتاعة حياتك، البنزين، الحاجات اللي انت بتحتاجها يوميا. إيطاليا أغلى. بالنسبة للحياة اليومية في أسبانيا، فالحياة اليومية أرخص كمقارنة. لا، أسبانيا أرخص، إيطاليا أغلى. بالنسبة للإيجارات، الإيجار في إيطاليا غالي مش رخيص، ولكن هتقعد في حتة بعيدة عشان تعرف تعيش، تشتغل في مكان في العاصمة مثلا. لو لقيت شغل تضطر تقعد في حتة بعيدة لأن الراتب مش هيكفي، وما عندكش حد أدنى للأجور، فأنت مش عارف أنت هتاخد كام، مش عارف الأمور هتبقى ماشية معاك عاملة إزاي، فهتلاقي دايما نفسك مشتت. يا إما تفضل بقى تاخد سنين كتير قوي في قلب شغلانة عشان صاحب الشغل تبقوا عرفتوا بعض وعرفت إن هو ما بياكلكش مثلا في الفلوس، فتبدأ تمشي العملية بالحب برضه، ولكن أنت مش عارف راسك من رجلك زي ما بيقولوا. لكن في اسبانيا الامور معروفه، الحد الادنى كذا والسكن كذا، فتقدر تعيش في المنطقه كذا، وكل منطقه ليها سعر على حسب الحد الادنى. الموضوع شويه مترتب في اسبانيا. في ايطاليا الموضوع شويه مش مترتب. تمام. اسبانيا الايجار ارخص بكتير طبعا. اسبانيا الايجار ارخص فيها من البرتغال نفسها. البرتغال الايجارات فيها عاليه، غاليه يعني مش رخيصه. البنزين في ايطاليا غالي. اسبانيا البنزين فيها ارخص بالنسبه للمقارنه. ايطاليا البنزين فيها غالي فعلا، واسبانيا البنزين فيها رخيص. فده هيفرق معاك في المواصلات. لو انت بتمون عربيتك هيبقى غالي عليك في ايطاليا. هيبقى غالي عليك في ايطاليا. لو بتمون عربيتك في اسبانيا هيبقى رخيص عليك. ولكن هيفرق معاك كمان لو انت ما عندكش اصلا مواصلات وبتركب مواصلات، هيفرق ان المواصلات سعرها هيبقى غالي في ايطاليا لو هتركب مواصلات. وهيفرق لو انت بتركب مواصلات في اسبانيا هيكون سعرها رخيص، لان البنزين هو اللي بيتوقف عليه سعر النقل والمواصلات، لان هم بيمونوا بنزين، فعشان يمونوا بنزين فلو غالي هيغلوا عليك. لو انت في النهاية المستفيد هيغلوا عليك، ولو رخيص هيرخصوا عليك. فهتفرق معاك من بلد للتانية، فهتطلع معانا نقطة اسبانيا. تمام. آه بالنسبة للبقالة بقى والحاجات اللي هي بتاعت الأكل والحاجات اليومية، طبعا البقالة والحاجات دي في إيطاليا غالية مش رخيصة. حتى في الأسواق الشعبية أغلى في إيطاليا من أسبانيا. أسبانيا الأسواق الشعبية فيها والحاجات دي بتعوض فرق كبير جدا. إن أنت مثلا هي شبه البرتغال شوية، تروح مثلا تشتري من سوبر ماركت فتلاقي الحاجة غالية، تيجي تشتري من السوق تلاقي الحاجة فرق كبير رخيص. زي ما عملت لكم فيديوهات قبل كده على الفرق في البرتغال من السوق للسوبر ماركت، فرق كبير حوالي نص الثمن. ايطاليا ما فيش فيها ده. ايطاليا هتلاقي السعر في السوبر ماركت اقل حاجات بسيطه جدا في السوق. اسبانيا هتلاقي السعر في السوبر ماركت اقل كتير، حوالي النص. شبه البرتغال هتلاقي اقل النص في سعر الاكل. كمان الاكل في رخيص في البرتغال. يعني كده اسبانيا معانا فازت بنقطه. وكمان اسبانيا الحاجه فيها طازه وفريش. اي حاجه موجوده فيها من الاكل والحاجه، لان هي بلد بتزرع وبتاكل الحاجات اللي بتزرعها وبتعمل حاجه فريش. ايطاليا شويه بتستورد. ايطاليا بتجيب الحاجات دايما من بره، يعني ما عندهمش موضوع الزراعه كتير، مش زي البرتغال وزي اسبانيا عندهم الحاجه طازه وفريش باستمرار. فهتلاقي دايما الحاجه فريش في اسبانيا وطازه. هتلاقي الحاجات في ايطاليا فين وفين اما تلاقي حاجه طازه او كده، ولكن بيستوردوا كل حاجه. فطبعا الاستيراد على ما بتيجي بتلاقي الحاجات مجمده وبتاع مش عارف ايه، فبيكون طبعا اسبانيا تاخد نقطه. آه والله كان نفسي اساعد ايطاليا شويه، بس يعني هو لو احنا عملنا مقارنه بين دولتين زي بعض، تمام، عشان الناس بتقعد تقول عايزه تروح هنا ولا تروح هنا، لا هو المقارنه بين الاتنين زي بعض. والاتنين كويسين جدا، يعني على حسب انت حابب تعيش فين. ممكن يكون دي احسن لك، ممكن يكون جالك فرصه كويسه هنا والتانية ما عندكش فرصه كويسه فيها، فتوكل على الله. يعني ده مش احباط ولا حاجه لبلد معينه، لا، هو كل حاجه وليها حلو ووحش يعني. تمام. تحويش الأسرة بقى في الشهر يا جماعة، فالاتنين مش هتعرف تحوش فيهم حاجة. يعني دي صراحة يعني. كل الناس اللي أنا كلمتهم في إيطاليا قالوا لي ما بنعرفش نحوش حاجة. أنا كلمت حوالي 3 أسر، في شخص أعزب وفي أسرتين. وفي أسبانيا نفس النظام، برضو نفس القصة، ما بيعرفوش يحوشوا حاجة. لو حوش حاجة من المرتب يعني هيتبقى لك مثلا في اسبانيا هيتبقى لك 300 يورو كل شهر. لو انت بتاخد مثلا الحد الادنى 1134، لو عرفت تمسك 300 يورو كل اخر شهر لو انت عايش لوحدك، يبقى انت حلو جدا.
في إيطاليا نفس القصة، لو بتاخد مفيش حد أدنى، فأنت مش عارف أنت بتاخد كام عشان تعرف تحوش كام، فما تقدرش تقول أنت بتحوش كام. وده اللي قلت لكم عليه مشكلة برضه في إن أنت الإيجارات، في مشكلة قصدي في الأجور، إن أنت مش عارف أنت بتاخد كام عشان تعرف تحوش كام عشان تعرف تسكن بكام. فطبعا الأجور دي ليها عامل مهم جدا، أنت لازم يبقى عندك حد أدنى تبقى عارف أنت بتعيش برنج كام. لما تيجي رايح بلد لازم تبقى أنت عارف أنا هعيش على رينج كام. زي ما انا عشت في الخليج فتره، انا رحت انا مش عارف انا هقبض كام ولا هعمل ايه، فعشت ملطش، اللي هو ما انتش عارف انت هتعمل ايه. لما عشت في الخليج، شويه واحد يديك 700، شويه واحد يديك 1000، شويه تلاقي واحد بياخد 20000، شويه واحد بياخد 200، واحد يتفق معاك على 700 يديك 200 يديك 500، مش ولازم ترضى وبتاع الدنيا شويه معكوكه، ما انتش فاهم مين رايح فين. فإيطاليا شوية في الحتة دي محتاجة تظبطها، من وجهة نظري يعني، لأن الموضوع مم، مش هيظبط لك حياتك، مش هتعرف راسك من رجلك يعني. كمان موضوع اللغة، لو جينا نقارن إيطاليا بأسبانيا بموضوع اللغة، لا يعني جينا مثلا نقول التعليم للغة، ان انت هتتعلم الايطالي صعب جدا ان انت تتعلمه. الاسباني لو انت قعدت خدت كورس 4 شهور هتتكلم اسباني. الاسباني سهل، لغة سهلة وسلسة في الكلام. فانتاستيكو بارامي لغة عاملة زي الفرنسي كده، لغة لطيفة. الايطالي شوية لغة الايطالي شوية لغة قوية يعني، صعب النطق بتاعها بالنسبة لنا، لغة عارف انت لما تيجي تتكلم، كاحنا عرب مثلا، انا بتكلم على العرب، فلما تيجي تنطق الايطالي بيكون صعب، صعب النطق بتاعه نفسه، محتاج تغير طريقة الكلام بتاعتك عشان تقدر تنطقه فتقدر تقوله صح. الاسباني شوية قريب شوية قريب من البرتغالي، سهل في النطق، لما تيجي تنطقه كعربي سهل، هتقدر تنطقه بسهولة، هتقدر تتعلمه بسهولة كمان. هو في فيرب كتير، فيربس كتير زي البرتغالي، فيربو سير، فيربو شتار، فيربو a lot of verb، ولكن سهل، هتقدر تتكلمه سهل. زي ما تيجي كده تتعلم الصعيدي وتيجي تتعلم المصري العادي القهراوي، فتيجي تلاقي المصري العادي اللي بيتكلم ما يقدرش يتكلم صعيدي بسهولة. بقول لك ايه، انا ما اروحش مش عارف فين وبتاع والكلام، ولازم يتقال على الكلام عشان يبان ان هو الكلام بيعمل لكل حرف الكيان بتاعه. هو الصعيد كده عندنا بيعمل لكل حرف الكيان بتاعه، يحطه كده في الجملة يحطها صح. على فكرة الصعيدي لغة حلوة جدا، بيركز لك على الحروف، بيعمل كنترول على كل جملة بيقولها. المصري شوية سريع، شبه كده البرتغال اللي عايشين في لشبونة، والنورت بتاع اللي عايشين في بورتو وفي الأماكن التانية. تيجي تتعامل معاهم تلاقي ناس بتتكلم ما تسمعش ولا حاجة، ويقول لك خبش خش خبش كتير، فما تفهمش. لو نفس الكلام بيقولوا لك واحد من قلب لشبونة نفسها، واحد من اللي عايشين في العاصمة، هتفهمه عادي جدا زي البرازيل كده فلو جيت تقارن إيطاليا بالأسبانيا، لا إيطاليا صعبة إن أنت تتعلم اللغة بتاعتها، لأن طريقة النطق بتاعتهم هتكون صعبة في الكلام وأنت بتتكلم، لكن أسبانيا هتكون سهلة بالنسبة لك لأنها قريبة جدا مننا. تمام. كمان الإنجليزي صعب إن أنت تتعامل بيه في إيطاليا زي ما قلت لكم، لأن هم شوية ماسكين في إنه لازم تتعلم باللغة بتاعتهم. أسبانيا سهل جدا، يحاول تلاقيه بيساعدك في الشارع ويتكلم معاك وبيحاول ياخد ودي معاك عشان تقدر تتكلم باللغة بتاعتك، تقدر يسهل عليك الموضوع وبتاع. كمان بالنسبة للتعليم، التعليم في إيطاليا تعليم كويس جدا. 17 جامعة من 500 جامعة في العالم، عندهم 17 جامعة من 500 جامعة في العالم، من حيث القوة يعني، واخدين 17 جامعة. آه، أسبانيا واخدة 44 جامعة، فطبعا أسبانيا تكتسح 44 جامعة من أصل 500، وإيطاليا 17 من أصل 500، فطبعا أسبانيا في التعليم بيرفكتو. حاجة تانية، الجنسية يا جماعة، الجنسية الاتنين بصراحة في الضياع.
ان انت تاخد الجنسية، يعني شبه مفقود الامل. لان بتحتاج تعمل اقامة، وبعد الاقامة بتقعد 10 سنين في الدولتين عشان تقدر تاخد الجنسية. الاتنين 10 سنين، وكمان اختبارات الجنسية صعبة جدا. عشان تاخد إقامة سهلة، لكن عشان تاخد الجنسية من شبه مستحيلات. لازم تكون بتتكلم اللغة بتاعت البلد. اسبانيا هتتكلم اللغة بتاعتهم سهلة جدا، ولكن لازم كمان يعملوا لك اختبارات في اللغة، اختبار، ولازم يعملوا لك اختبار في الثقافة بتاعت البلد في الدولتين. فالاتنين طبعا شبه بعض، الاتنين زي بعض، ياخدوا النقطتين او ما ياخدهمش خالص. صعبين جدا في انك تاخد الجنسية بتاعتهم. لازم تتكلم لغة البلد، ولازم تحفظ الثقافة بتاعت البلد، تعرف الثقافة بتاعتهم عبارة عن ايه، والتاريخ بتاعهم والحياة بتاعتهم يعني. فده هيدل ان انت لازم تقعد فترة كبيرة، عشان كده عاملينه 10 سنين. غير مثلا لو جيت تقارنهم بالبرتغال، البرتغال بتدي لك الإقامة سهلة، وبتدي لك الجنسية كمان سهلة، ما تعملكش اختبار لغة. بتحتاج بس يكون معاك شهادة ان انت ايدويج، ان انت تكون بتتكلم برتغالي، وما بتعملكش اختبارات في الثقافة بتاعت البلد. ما يعني مش معقدة الأمور. وبعد 5 سنين مش 10 سنين. ف10 سنين لو حسبتها العمر فيه كام؟ 10 سنين عشان تقعد تستنى جنسية بعد 10 سنين. هتاخد الجنسية وتتوكل على الله يعني. الله يدينا ويديكوا طول العمر. الرعاية الصحية يا جماعة، الرعاية الصحية مكفولة في البلدين. كل الاتحاد الأوروبي الرعاية الصحية مكفولة في دول الاتحاد الأوروبي على الدولة. يعني الدولة هي اللي بتتكفل بالعلاج الصحي للناس كلها. ولكن متوسط العمر في إيطاليا 83%، ومتوسط العمر في أسبانيا برضو 83%. يعني الأعمار بيد الله، ولكن الاتنين متوسط العمر فيهم شبه بعض. ولكن في مشكلة. المشكلة إن في إيطاليا نسبة الانتظار كتيرة جدا. يعني عشان تروح مثلا آه، تتعالج مثلا في حاجة معينة، فبيحطوك في قائمة انتظار، لأن انت بتتعالج على الدولة. فبيحطوك في قائمة انتظار، فبتستنى مدة كبيرة جدا. البرتغال فيها نفس المشكلة برضو. البرتغال لما باجي احجز مثلا حاجة تبع الدولة، بتيجي مثلا تحجز، يعني انا حاجز مثلا موعد، انا عندي فعلا حاجز موعد بتاع علاج، يعني حاجة معينة. فأنا حاجز الموعد لحد الآن لسه ما جاش. هو الموعد لسه الشهر، والله ما فاكر، أنا نسيت أصلا شهر. أنت هتبقى كده في إيطاليا. أنت بتنسى الشهر اللي أنت حجزت فيه، والتاريخ لازم تكتبه. لأن فعلا أنا حاجز مثلا بقالي حوالي 4 شهور دلوقتي، وأنا المفروض إن هو أعتقد إن هو الشهر الجاي، بس مش فاكر يوم إيه. وساعات بيرحلوا الموعد بتاعك، ساعات بيجيبوا لك بدري. ممكن لو انت محظوظ حد ما يجيش مثلا، او العدد يخف مثلا، يعني ناس تقول مش هتيجي خلاص اتعالجوا في حتة تانية، فيخف العدد، فيبعتوا لك رسالة بتغيير الموعد. ايطاليا كده. ايطاليا عندها مشكلة في نسبة الانتظار كبيرة جدا. يعني انا حاجز الموعد ده حوالي 4 شهور دلوقتي، الشهر الخامس الشهر الجاي اللي انا رايح فيه. 5 شهور انتظار في حاجة معينة، ممكن تكون حاجة قوية فلازم تعملها على حسابك بره، وممكن تكون حاجة بسيطة فتضطر ان انت تنتظر عادي، مفيش مشكلة. ولكن برضو في طوارئ يا جماعة. يعني هو في البلدين فيهم طوارئ، ان انت تقدر تروح مستعجل، ان انت بيكون في حاجة بتلبسها في ايدك لما بتدخل. بيكون في مستعجل اصفر واخضر واحمر على حسب الحالة اللي عندك. لو الحالة بسيطة بيعملوا لك انتظار، بيكون انتظار طويل شوية. لو الحالة سريعة بيكون الانتظار قليل. ايطاليا قوائم الانتظار فيها طويلة جدا. اسبانيا الانتظار فيها شبه النص، مش كتير، ولكن برضو عندهم انتظار، قوائم انتظار برضو موجودة، لان عددهم برضو مش قليل ومش كتير. فرق 60 مليون نسمة والتاني 47 مليون نسمة، مش كتير. يعني قول 50 و60، فرق 10 مليون. ولكن قوائم الانتظار أقل من إيطاليا. فكده إيطاليا تفوز معانا برضو بنقطة الرعاية الصحية. الأمان، الاتنين الدولتين أمان جدا. دول الاتحاد الأوروبي اسبانيا، ايطاليا، البرتغال، الثلاث دول امان جدا. بالنسبه لايطاليا واسبانيا فيهم مشكله. الحاجه الوحيده الاكبر حاجه ممكن تحصل على مستوى الامان، اكبر حاجه ممكن تتخيلها يعني تحصل، ان يحصل سرقه مثلا، نشل. ان انت تبقى في اماكن مثلا عامه، فتلاقي حد نشلك، سرق منك التليفون، سرق منك المحفظه، سرق منك حاجه. ده اكتر حاجه ممكن تحصل يعني. تمام.
مفيش طبعا القتل والمش عارف ايه الحاجات دي طبعا مش موجودة، يعني شبه مش موجودة. حوادث الطرق كمان يا جماعة في إيطاليا أكتر من حوادث الطرق في أسبانيا، لأن الطرق في إيطاليا أسرع، وبتكون طرق مفتوحة، ولكن بيحصل فيها نسبة حوادث كبيرة جدا على برضو الموقع. اتأكدنا من المعلومة دي. كده اكتساح لأسبانيا من وجهة نظري، ومن وجهة وبالنسبة للمواقع اللي جبناها، وبالنسبة لآراء الناس اللي عايشين هناك هنا وهنا. كده اسبانيا هي اللي فايزة معانا بحوالي لحد دلوقتي 1 2 3 4 5 7 نقط. 7 نقط. إيطاليا فايزة معانا ب4 نقط، ف3 نقط فرق بين إيطاليا وأسبانيا. فهارد لك إيطاليا، ويعني المفروض إن يحصل تعديل، وأعتقد إن كل الحاجات دي مش حاصل فيها تعديل، غير بإن هم يعملوا حد أدنى للأجور. ناس كتير ما بتفضلش تروح إيطاليا بسبب موضوع الحد الأدنى، لأن بيحصل عليه مشاكل كتير جدا. تمام. فبالتوفيق للجميع. وطبعا لو في حد عنده فرص بتكون أحسن في الدولة، مثلا إيطاليا أو في أسبانيا، على حسب الفرصة اللي جات لك، ممكن الفرصة تختلف عن كل ده، ولكن دي الحاجات الطبيعية اللي موجودة مع كل الناس. تمام. اي حد محتاج اي حاجه، اي استفسار او اي معلومه اضافيه، يا ريت يكتب لي في الكومنتات. ده مهم جدا، يفيدنا برضو ويفيد الناس. ويومكم سعيد، الله يسعدكم جميعا. واستاذنكم اعملوا اشتراك في القناه وفعلوا زر الجرس، ما تنسوش الشير. الله يجازيك خير، واشوفكم على خير. سلام عليكم.